هل تستيقظ أحياناً وكأن جسدك لم ينم أصلاً؟ ثقل في القدمين أو شد مزعج في الرقبة والكتفين أو صداع خفيف يتكرر دون سبب واضح؟ وهل تحس بانتفاخ في البطن وتوتر داخلي وصعوبة في الاسترخاء حتى عند التعب؟ هذه الأعراض قد تبدو بسيطة، لكنها إشارة أن جسمك تحت ضغط مستمر. والمفاجأة أن بعض الناس يلاحظون تحسناً بعد خطوة بسيطة جداً باستخدام الماء الدافئ والملح فقط. لكن هل هذا التحسن حقيقي أم مجرد إحساس مؤقت يخدعك؟ في هذا الفيديو سأشرح لك الحقيقة، وسأخبرك عن 5 مناطق في جسمك تستفيد من هذا الاستخدام، ولكن بطريقة علمية وبعيداً عن الخرافات. تنويه: هذا الفيديو لأغراض التوعية الصحية فقط، ولا يغني عن استشارة الطبيب المختص، وهو مبني على معلومات طبية ودراسات ذات صلة. ومشاهدتك لجزء من الفيديو فقط قد يعطيك فهماً ناقصاً للمعلومة. كما أرجو منك التفضل بالاشتراك في القناة وعمل لايك للفيديو لدعم القناة ومشاهدة الفيديوهات القادمة. المنطقة الأولى: القدمان، وهي الأسرع استجابة. القدمان تتحملان وزن الجسم طوال اليوم، ومع الوقوف أو الجلوس الطويل يتباطأ رجوع الدم، فيظهر الثقل والتعب بشكل واضح، فتشعر بثقل في القدمين وتورم خفيف وبرودة أو تنميل أحياناً، وإحساس بالإرهاق يمتد لباقي الجسم خصوصاً في نهاية اليوم. ونقع القدمين في ماء دافئ يساعد على توسيع الأوعية الدموية، مما يحسن تدفق الدم ويخفف الإحساس بالتعب ويمنح استرخاء عاماً. أما عن طريقة الاستخدام: ضع القدمين في ماء دافئ مع القليل من الملح لمدة 15 إلى 20 دقيقة مساءً، ثم جففهما جيداً ورطبهما للحصول على أفضل نتيجة. المنطقة الثانية: الظهر والكتفان، وهي مركز التوتر الصامت، لأنها أكثر المناطق التي تتأثر بالجلوس الطويل واستخدام الهاتف والانحناء المستمر، فتتراكم فيها التوترات العضلية دون أن نشعر بها مباشرة، فتشعر بشد في الكتفين وتيبس في أعلى الظهر، وألم خفيف يزداد مع الحركة، وأحياناً إحساس بالضغط أو الثقل يمتد للرقبة والرأس. وعند استخدام الماء والملح، فالحرارة الناتجة تساعد على إرخاء العضلات المشدودة وتحسين تدفق الدم في هذه المنطقة، مما يقلل الإحساس بالألم ويمنح شعوراً بالراحة. والطريقة: يمكنك استخدام كمادات دافئة مضاف لها قليل من الملح، أو أخذ حمام دافئ لمدة 10 إلى 15 دقيقة، خاصة بعد يوم طويل من الإجهاد. المنطقة الثالثة: الرقبة ومؤخرة الرأس، وهي منطقة الصداع الصامت، لأن عضلات الرقبة ترتبط مباشرة بوضعية الرأس، وأي توتر فيها يؤثر على الأعصاب المحيطة وتدفق الدم، وخاصة مع الجلوس الطويل أو استخدام الهاتف، فتشعر بشد في الرقبة وصعوبة في تحريكها، وصداع يبدأ من الخلف ويصعد للأعلى، وأحياناً إحساس بثقل في الرأس أو تعب ذهني غير مبرر. والاستفادة من استخدام الماء والملح بأن الحرارة الصادرة تساعد على إرخاء العضلات وتقليل الضغط على الأعصاب، مما يخفف الصداع التوتري ويحسن الإحساس بالراحة. وطريقة الاستخدام: بوضع منشفة ماء دافئة، ويمكن إضافة قليل من الملح على مؤخرة الرقبة لمدة 10 إلى 15 دقيقة، مع الجلوس بوضعية مريحة والتنفس ببطء لنتيجة أفضل. المنطقة الرابعة: الوجه، وهدفه التنقية، ولكن بحذر شديد، لأن بشرة الوجه تتعرض يومياً للغبار والزيوت وبقايا المكياج وأشعة الشمس، مما يؤدي إلى تراكم الخلايا الميتة وانسداد المسام مع الوقت، فيحدث بهتان في البشرة أو ظهور حبوب خفيفة أو ملمس خشن أو دهون زائدة، خاصة في منطقة الجبهة والأنف، مع فقدان النضارة الطبيعية. والملح الناعم يمكن أن يعمل كمقشر خفيف، يساعد على إزالة الخلايا الميتة وتنظيف المسام،
مما يعطي إحساساً بالانتعاش وتحسناً مؤقتاً في مظهر البشرة. طريقة الاستخدام: اخلط كمية صغيرة جداً من الملح الناعم مع ماء فاتر، ودلك بلطف شديد لمدة أقل من دقيقة، ثم اشطف ورطب البشرة فوراً. تنبيه مهم: تجنب هذا الأسلوب إذا كانت بشرتك حساسة أو تعاني من حب شباب ملتهب أو أي تهيج جلدي، لأن الملح قد يزيد الحالة سوءاً. المنطقة الخامسة: البطن، لتعطي راحة عميقة لكن بفهم صحيح. هذه المنطقة حساسة جداً لأن البطن يحتوي على شبكة عصبية كبيرة مرتبطة بالجهاز الهضمي، وأي توتر أو قلق ينعكس مباشرة على هذه المنطقة، فتشعر بانتفاخ مزعج أو غازات أو تقلصات خفيفة أو شعور بعدم الارتياح بعد الأكل، أو حتى توتر داخلي يظهر على شكل شد في البطن. والحقيقة العلمية: لا يوجد دليل أن الملح بحد ذاته يحسن الهضم، لكن الحرارة تساعد على إرخاء عضلات البطن وتقليل التشنجات وتهدئة الإحساس بعدم الراحة. طريقة الاستخدام: ضع كم مادة دافئة من الماء والملح على البطن لمدة 10 إلى 15 دقيقة، وركز على التنفس الهادئ، فهذا يعزز الاسترخاء بشكل ملحوظ. وأحياناً الراحة التي تشعر بها ليست من العلاج، بل من عودة جسمك لحالة الهدوء التي كان يحتاجها. ماذا يقول العلم فعلاً؟ الماء الدافئ هو العنصر الأهم، فعندما تضع جسمك في ماء دافئ تتمدد الأوعية الدموية، فيتحسن تدفق الدم وتبدأ العضلات بالاسترخاء تدريجياً، لذلك تشعر براحة مباشرة. والحرارة تقلل الإحساس بالألم، فالدفء يرسل إشارات مهدئة للأعصاب، فيخف الشعور بالألم أو الشد، خاصة في الرقبة، الظهر والمفاصل. ماذا عن الملح؟ الملح يساعد في تحسين الإحساس بالراحة، خصوصاً في ماء الاستحمام. لكن هناك فكرة منتشرة بشكل كبير بأن الجسم يمتص المغنيسيوم بكميات كبيرة عبر الجلد، ما زالت غير مؤكدة علمياً. يعني ببساطة، الراحة التي تشعر بها ليست بسبب سحب السموم، بل لأن جسمك دخل في حالة هدوء واسترخاء بفضل الحرارة وتحسن الدورة الدموية. قواعد الاستخدام الآمن: لا تستخدم الملح على الجروح أو الجلد المتهيج، لأن الملح قد يسبب ألماً شديداً ويزيد التهيج، وقد يؤخر التئام الجلد بدل أن يساعده. وانتبه لدرجة حرارة الماء، فالماء يجب أن يكون دافئاً وليس ساخناً جداً، لأن الحرارة العالية قد تحرق الجلد أو تزيد الالتهاب دون أن تشعر. رطب الجلد بعد الاستخدام، فالملح قد يسبب جفاف البشرة، لذلك من المهم وضع كريم مرطب بعد الانتهاء للحفاظ على نعومة الجلد. وبالنسبة لمرضى السكري فيحتاجون حذراً خاصاً بسبب ضعف الإحساس في القدمين أحياناً، فقد لا يشعر الشخص بحرارة الماء الزائدة مما يعرضه للحروق. وعدم الإفراط في الاستخدام: يكفي استخدام الماء والملح 2 إلى 3 مرات في الأسبوع، لأن الإفراط قد يسبب جفافاً أو تهيج الجلد بدل الفائدة. أي ببساطة، استخدم الملح كوسيلة بسيطة للاسترخاء، ولكن بوعي حتى لا يتحول من فائدة إلى ضرر. وهناك عوامل تساعد على تعزيز فائدة الماء والملح، مثل التنفس الهادئ أثناء الاستخدام: خذ نفساً بطيئاً وعميقاً أثناء النقع أو الكمادات، فهذا يساعد الجهاز العصبي على الاسترخاء ويزيد الشعور بالراحة. واختيار الوقت المناسب: فأفضل وقت لاستخدام الماء والملح هو في المساء قبل النوم، لأن الجسم يكون متعباً ويستجيب بشكل أفضل للحرارة والاسترخاء. وإضافة زيوت عطرية خفيفة مثل زيت اللافندر أو النعناع، فهي تعزز الإحساس بالهدوء وتحسن المزاج، لكن بكمية قليلة جداً. وشرب الماء بعد الانتهاء، حيث يساعد الجسم على التوازن ويقلل الإحساس بالإرهاق بعد الاسترخاء. والاستمرار في استخدامه
وليس مرة واحدة، فالفائدة الحقيقية تظهر مع التكرار المنتظم وليس من أول مرة فقط. وأحياناً التفاصيل الصغيرة هي التي تصنع الفرق الكبير في إحساسك بالراحة. الخلاصة: الملح ليس علاجاً سحرياً كما يروج، لكن التجربة التي يشعر بها كثير من الناس ليست وهماً أيضاً. فالماء الدافئ يخفف الألم لأنه يحسن تدفق الدم ويقلل الضغط على العضلات والمفاصل، فتشعر براحة تدريجية. والحرارة ترخي العضلات، وهذا مهم جدا لمن يعاني من شد في الرقبة أو الظهر بعد يوم طويل من الجلوس أو العمل. والاسترخاء يهدئ الأعصاب، فعندما يهدأ الجسم يتحسن النوم ويقل التوتر، وهذا بحد ذاته ينعكس على الصحة العامة. والفكرة الأساسية إن ما تشعر به من تحسن غالباً سببه الدفء والاسترخاء، وليس لأن الملح يعالج المشكلة من جذورها. وأحياناً هذه الراحة البسيطة تكون كافية لتخفيف يوم كامل من التعب. والآن شاركنا في التعليقات: هل جربت يوماً نقع القدمين أو استخدام الماء الدافئ مع الملح وشعرت فعلاً براحة بعدها؟ أم ترى أن هذا مجرد إحساس مؤقت لا يدوم؟ اكتب تجربتك بصراحة. شكراً لمشاهدتك الفيديو، ووصولك إلى هنا يدل على ثقافتك واهتمامك، وأتمنى منك دعم الفيديو بالإعجاب ومشاركته مع شخص تهتم لصحته. وإلى لقاء قريب في الفيديو القادم، أترككم في أمان الله ورعايته.